كيفكم؟ شو اخباركم اليوم؟ اليوم انا راجعة لاوستن عند اهلي، ورح يصير اشي اليوم ان شاء الله احنا بالعيلة إلنا من زمان نستنى فيه، ف رح اصوره بس ما حنزله اليوم، بس stay tuned يعني. هلا انا بالطريق لاوستن، ان شاء الله ساعتين وبكون بالبيت. والله اليوم ازمة، بس معلش معلش. شو كمان؟ نسيت شو بدي احكي. طيب بالله عليكم سؤال جدي، مش عيوني مبينين خضر بهاللبسة؟ شفتوا لما البس غوامق كيف عيوني بيفتحوا بزيادة؟ شفتوا؟ خضر خضر خضر. بعدين mention مخفي لعيلتي انه عيوني خضر. المهم ان شاء الله بس اوصل اوستن رح اكون بدي اصور بالكاميرا تاعتي، فما حقدر يمكن اني اصور بتلفوني، او ممكن اني اصور لكم شوي على الخفيف حتى تعرفوا يعني عن شو الموضوع بيكون. هو اشي بخص اخوي ومرته، خلص اكتر هيك ما بقدر اساعدكم. هلا جاي انفخ بلالين، فعشان السيارة توسع، لانه سيارتي انا واطية، اخذت سيارة ماما لانها جيب. المهم يا جماعة، شعور انكم انتوا الوحيدين اللي بتعرفوا الاشي وغيركم ما حدا بيعرف، وجع وجع قلب الصراحة، لانه اكلوا راسي بالاردني، اكلوا راسي عشان كلهم يعرفوا، وهو مش ضايل غير 4 ساعات وحيعرفوا يعني. بس وصحيح اليوم بالليل ان شاء الله، مش بالليل يعني المسويات كالعادة سيارة ماما فاضية بنزين. واخيرا وصلت البيت الحمد لله، بعد ساعتين طريق وازمة، بس وصلت.